عملت الدونتس الكدابة في البيت، بُصّوا بقى من غير ولا عجن ولا بقى خبز ولا أي حاجة، عملت دونتس كده حلوة يا جماعة وزي العسل بالشوكليت كمان، شايفين الحلاوة والجمال؟ يالّا بقى فين الكومنتات قولوا لي سلِّم إيديك عشان أنزّل لكم بقى الوصفة. بُصّوا بقى أول حاجة باجيب كده إيه، التوست بتاعي عادي يا جماعة، بُصّوا بقى وأنا باختار التوست أنا اشتريت التوست هتلاقوا كده فيه توست باللبن، يعني وأنتم كده بتشتروا هتلاقوا كلمة توست سادة وتوست باللبن، هاتوا التوست باللبن ده بيدّي طعم حلو جدًا للدونتس بتاعتنا. وبعد كده باشيل بقى الأطراف بتاعة التوست ده تمام، شايفين كل الأطراف البُني دي بابدأ أشيلها، أنا استخدمت 4 أو 5 كده قُلت بس إيه أجرّب الوصفة، أنا شُفتها على النت وقُلت أجرّبها معاكم، بعد كده خدت بقى التوست الحلو ده وبدأت أقطّعه، وما تغلطوش الغلطة اللي أنا غلطتها يعني ما تقطّعوش كل اتنين مع بعض، لأ خدوا واحد، واحد قطّعوه، ليه؟ علشان لمّا أنا أضيف اللبن زي ما أنتم شايفين أنا عجنت شوية أكتر، يعني أنا وأنا باعجن كده عجنت شوية أكتر عشان لقيت في حاجات مكلكعة شوية، لكن كل توستاية كده قطّعوها لوحدها. بعد ما أعجن بقى كويس جدًا، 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 طبعًا أنتم بقى إيه، في البيت يعني ممكن تعملوا كمية أكبر، بس أنا قُلت أجرّب في الأول. هابدأ بقى إيه، آخُد كده حتّة من التوست بتاعتنا أو بقى خلاص الدونتس الكدّاب بتاعنا هابدأ بقى أقلّبه، شايفين يا جماعة الحلاوة والجمال، يا نهار أبيض! بجد حلو جدًا، هابدأ أعمل الكرة الجميلة وبطرف صباعي كده الصغير هابدأ كده أعمل إيه، فتحة في النُص شبه الدونتس اللي أنا باعمله بالضبط اللي هو إيه، العادي، شايفين الحلاوة؟ كل الناس بقى اللي ما لهاش في الحلويات ممكن إيه، نعمل الوصفة السهلة دي وعلى فكرة هتبهروا الناس اللي عندكم في البيت، بجد هتبهروهم، طعمه حلو جدًا ومن برّه كده crispy وحلو ومن جوّه كده إيه، يعني طعمه حلو وطري. عايز أقول لكم حاجة، لو أنتم عاوزين بقى وصفات صحية قولوا لي، أنا هابدأ أصوّر وصفات بقى حلوة، بس ممكن تكون صحية، لو أنتم قلتوا لي عايزين وصفات صحية، هانزّل لكم بقى وصفات حلوة صحية، يعني وصفات حلويات صحية، لو أنتم مش عايزين وعايزين بقى وصفات اللي هي مش صحية، برضه اكتبوا لي عاوزين وصفات مش صحية، تمام، عشان هاصور لكم حاجات جامدة أوي الفترة الجاية. بدأت بقى آخد الدونس الكدّاب بتاعنا وأحطه كده في زيت سخن وأبدأ كده إيه، أبدأ أقليه، شايفين يا جماعة الواحدة طالعة حلوة وجميلة إزاي؟ هو ده اللون اللي حابّه. بعد كده عندي بقى شوية شوكليت كده حطيت عليهم معلقتين 3 من اللبن ودخلتهم الميكروويف لمدة 30 ثانية، وأول كده ما طلعوا هابدأ كده إيه أقلبهم، ممكن تحطوا مكعب زبدة ما فيش مشكلة، بس أنا باحبها إيه يعني مش تقيلة أوي. هابدأ بقى إيه آخد الدونتس بتاعنا وابدأ أحطه في إيه، في الشوكليت بتاعتنا، ممكن بقى مكان الشوكليت دي ممكن بقى white chocolate ممكن الدارك اللي أنا حطيتها دي لو أنتم عاوزينها بقى يعني عشان الدايت، ممكن بقى شوكولاتة فارماسيل، ممكن جوز هند، ممكن سكر باودر، بُصّوا اللي أنتم عاوزينه حطوه في الوصفة دي، بجد هتعجبكم أوي. خدت بقى الدونتس بتاعنا بعد ما حطيته كده في الشوكليت، حطيته كده إيه، على البلانشة الجميلة دي وسِبته بقى إيه، يبرد خالص. شايفين الحلاوة والجمال؟ شايفين؟ أنا بس الكمية دي عملت معايا إيه، 3 واحدة كبيرة و2 صغيرين. أنتم بقى ممكن تكتروا وفعلًا أنا هاجربها تاني علشان طعمها حلو جدًا، جدًا، وبجد حسيت إنها حقيقية مش كدابة. كان معاكم أبا نوب واعملوا شير للوصفة.